Bonjour à tous, je suis ravie de vous retrouver aujourd'hui avec une recette trop facile à réaliser, un cheesecake sans cuisson. Bon, pour les ingrédients, j'ai ici 6 paquets de biscuits. Moi, je préfère sablé. Vous choisissez n'importe quel biscuit. Alors, 4 kéris, 2 yaourts nature, un flan caramel, un sachet Nido et du lait. Alors dans un moule, je casse le biscuit. Comme vous voyez, انا ما كيعجبنيش نهرمشو en poudre, كيعجبني نخليه شويه هكا en morceaux. Alors je casse mon biscuit. Et voilà, dans une casserole, je mets 3 grandes cuillères du beurre. وندوبهم ان شاء الله ونرجع معكم. Bon, vous allez voir que راني درت غير 2 grandes cuillères, mais j'ai ajouté la troisième. Et voilà, je mélange le biscuit avec du beurre fondu. Je mélange bien حتى يدخل لي le beurre مع le biscuit مزيان. Je mélange bien. Ensuite, je le dépose dans un moule. Bon, انا عندي هنايا le moule اللي كيتحل من الجناب. ديجا راني دهنته ب un peu d'huile باش ملي نجي نقطع التشيز كيك ديالي ما يلصقليش. Et voilà, كنقادو مزيان في le moule ديالي. Et au réfrigérateur, le temps de préparer la crème. ديروه في الثلاجة يشد راسو الوقت اللي نصايبو الطبقة الثانية ان شاء الله. Et voilà, بالنسبة للطبقة الثانية نسيت ما قلت لكمش غادي نحتاجو ان فير دو سكر en poudre ما عمرش. بون خديت مولينيكس، درت فيها ان ساشي دو نيدو، جاجوت 4 كيري، دو ياغورت ناتور، وغنزيد عليهم داك لو فير ديال سنيده. Et maintenant je mélange bien. Et voilà, هو الخليط ديالي وجد. alors خويته au-dessus du biscuit وغادي نقادو على دون سباتول، غادي نقادو مزيان. ابري انا هنايا راني ديجا شاعله الفران، غادي نشعلها غير الفوق، غادي تشعلو غير الفوق وغادي توقفوا حداه غير طونكو هاد لا كريم ديالي البيضه تشد في راسها وصافي. يعني ماشي طيب او لا، غير لا كريم البيضه تشد في راسها في الفران صايي. وغادي نحيدها ونخليها تبرد ونديرها في الثلاجه تبرد شويه. طون دو بريباري ان شاء الله لو فلان. نتمنى تقبلوا على الشرح ديالي حيت انا سي لا بروميير فوا غادي نقدم اون ريسيت. كنتمنى تعجبكم الطريقه ان شاء الله تشجعوني. ولا بروميير فوا ندير اون ميثود احسن من هكا، نقدم لكم دي ريسيت هكا اللي كيعجبوا لي زونفون ان شاء الله بطريقه تكون مزيانه واحسن. بون هنا انا غادي خرجتها من الفران، غادي نخليها ترتاح شويه تبرد باش ندخلها للثلاجه. الوغ هنا لا الطبقه الثالثه ان شاء الله. الوغ دون اون كاسرول غندير دو لي، j'ajoute un flan caramel. bien sûr choisissez n'importe quel flan le goût اللي كيعجبكم. انا كيعجبني لو غوت كراميل، سي بور سولا انا كنستعمل الكراميل بزاف. وغنزيد عليه اون بتيت كويير مع مراش ديال نيسكافي. و ابري غادي نزيد دو بتيت كويير ديال سكر en poudre ديال سنيده حيت ديجا راه حلو. بون بلا ما نكثر له السكر.
وغادي نديرو فوق البوطه حتى يوجد ليا الخليط ديالي. كلشي كيعرف يصايب الفلون. بون ها هو لو فلون ديالي وجد. دابا غادي نخليه يبرد شويه باش نخويه على الطبقه الثانيه. اي فوالا ها هو لو فلون ديالي برد. دابا غادي نخويه اودسو د لا كريم اللي ديجا درناها في الطبقه الثانيه، وغادي نخشيه في لا ريفريجيراتور يشد ليا راسو. اي فوالا ها هو التشيز كيك ديالي خرجته من الثلاجه. بون انا زوقته بشوكولا فيرميسيل. maintenant je le démoule doucement. كنحل لو مول ديالي دوسمون شويه. كنتمنى يعجبكم، كيجي بنين، لي ديليسيو فريمون. جربوه ردوا عليا في لي كومونتير. alors maintenant je coupe un morceau et bon appétit.